واش العشران، صباح النور، نهار جديد، vlog جديد. المهم اليوم غادي ندير واحد ال vlog، غنمشي لواحد السوق، سوق ماشي سوق، جوطيه، هي الجوطيه هنايا. المهم الشطارة فاش يكونوا التواشا واللعيبات، المهم الناس يتقداو، الناس داكشي اللي مستعمل. المهم نمشيو باش نوريكم كي داير ال plan. المهم تيكونوا بياسات مزيانين. هاد البلاصة هنايا، المدينة فاش كاينه دابا فيها ما يدار، تيكون السوق فيه ما يدار، فهمتيني؟ تيكونوا بياسات مزيانين، تيكونوا لعيبات مزيانين، ماشي بحال جهة الميريا ومورسيا، تما والو الزباله، ما تلقى حتى حاجة مزيانه. ولكن المهم اليوم غنشوفو هنا وغنشوفو منين تيتقداو المغاربة، هادوك اللي تيجيبوا ال pièces للمغرب، اي لعبه، المهم تيجيبوها، بورطابلات، دوك التواشا كاملين. المهم غنشوفو منين تيجيبوهم، منين تيجيبو، فين تيمشيو، نمشيو نضربو دويره. والمهم نخليكم معايا، ما نطولش عليكم في la vidéo، وتوحشتكم بزاف. المهم شكرا، البارح تحت الفيديو الاول من بعد مده تيجيني بحال الاول. المهم تهلاو ليا في راسكم العشران، نبداو ال vlog ديال اليوم. Peace العز. العشران، شوفوا هذا كروسة cocci di cavallo بحال ديال مراكش، ها هو يلا غادي نصايبو ولا ما نعرف شنو غادي نديرو ليه. المهم العشران، حنا غاديين دابا السوق، خويا مراد ها هو. السوق منين تيجيبو كاع المغاربة دوك الشطارة اللي تيبيعو في المغرب، ياك؟ سميت هاد السوق اخويا مراد؟ اخويا Charco de la Pava. Charco؟ Charco de la Pava. Charco de la Pava. هادو تيجيو من ويلبا، تيجيو من مالاكا، الناس تيجيو من مدريد باش يشارجيو من هنا باش ينزلوا المغرب. المهم هذا هو علاش تيجيو المغاربة من ويلبا، قلتي مدريد، كاع المدن الاكثرية تيجيو لهنا. كاين شي وحدين واحد الخطرة سولنا في الطريق، قالوا لي فين جا السوق، سولتهم منين نتوما، قالوا لي من مدريد. من مدريد، الناس جاية من مدريد باش تتقدى باش تنزل المغرب، حيت كاين اللي حرفتو غير بشرا بحال هكا. المهم خليكم توصلوا للسوق ونكملوا la vidéo ان شاء الله. العشران، شوفوا هذا سميتو tanatorio، هذا هو فاش يذبحوا، قلت لك فاش يحرقوا الموتى ديالهم، يغسلوهم ويحرقوهم ويصيفطوهم. الحمد لله على نعمة الإسلام. شوف ليه. الكنيسة ديال سميتهم ماشي المسيحيين، ديال اليهود. تيقولوا لي testigo de Jehová. هادو testigo de Jehová، مثلا شي واحد من العائلة ديالك ولا خوك ولا باك ولا امك ما يمكنش donner ليه الاخر الدم، واخا تيموت هو خاصو الدم ممكن تعطيه. ما يمكنش تعاونو كاع، ما تعطيش الدم. واخا يموت ما تعطيش الدم، هو عندهم حرام عندهم في الدين ديالهم. باش تعطي الدم. سبحان الله. ترى. المهم العشران، voilà هي قنطرة من القناطر اللي كاينين في سيفيا. حنا دابا وصلنا حدا الواد. الواد الكبير. الواد الكبير. Río Grande. البيكالة البلدية مازال نحطو بهم الدماء. المهم العشران، احنا غندوزو دابا من ريو غراندي، الواد الكبير. ها هو الواد، قنطرة دابا انا غنوريكم الواد. حتى ديك الريمار اللي قلتي. ها هو الواد، رياضة زوينة هذه. شوفوا الديكور، الناس مع الصباح كلشي الرياضة، ال sport، ريمار، كلشي تيتسابق. هنا Isla Mágica، بحال واحد الجزيرة. هنا بحال قلتي انت. Isla Mágica. Aqua Park تقريبا بحال هكا. Parc ديال les jeux، مدينة الألعاب. ديال كازا، ها انتم، هي الكرة الأرضية راهي قدامنا، ما بقاتش تبان مزيان، راهي تا هما الكرة الأرضية. المهم الصاروخ كان. هو الصاروخ ديال محمد السادس اللي في المغرب. كاين واحد ال pavillon، ها هو ال pavillon ديال محمد الخامس، ولا عبد الحسن الثاني هو. شنو هو؟ ها هو ندوزو عليه. المهم هو الصاروخ. وتما فين كاين عندها كاين القنصلية المغرب. هي ها هو ها هو ديال المغاربة. هذا واقيلا اللي تيقولوا بأن الحسن الثاني عطاه cadeau. ديال الحسن الثاني عطاه cadeau. شوفوا العشرين، ها انتم المدينة كاملة زوينة. شوف القنصلية ديال المغرب، voilà، شوف هي الراية ديال المغرب. شوف القنصلية تحنسيرة الحديد على الباب، الدخلة دايرين الحديد. القنصلية ما هي كاملة زوينة القنصلية ديالنا. العشران جينا للسوق، ها انتم شوفوا هما البوليس قطعوا، منعوا واخيرا، منعوا السوق، محبسين السوق. ها هما البوليس ديال ال barrage محبسين الناس كاملين، السوق والو ما كاينش، dommage ما كتبش. قال لي واحد الصبليني، قال لي السوق تيجيب لهم الصداع مؤخرا. تعرف الروامن تنوض السرقة، ما تكون حاجة مخونة وبزاف ديال الحوايج، صافي حبسوا السوق. شو السوق ها هو. 10 بغيت نشد ال portable الله يطيح، صيدنا شحال من مرة ما باقيش يصيدنا. هذاك ال départ ديال الطوموبيل في التكسيري تيرجع لل portable تيطيح. المهم العشرين مشينا للسوق ما كتبش الله، راك شفتو القضية مسدودة. المهم العشرين، المهم غندير معكم، غندير واحد ال plan وقولوا لنا اش بان لكم. المهم ان شاء الله غنحضروا ال match ال terrain ديال سيفيا، شي ماتش ان شاء الله، اما البارسا ولا الريال. المهم اختاروا في ال commentaire نتوما اش بغيتو، البارسا ولا ريال. لا ريال يكتب الريال، لا بارسا يكتب بارسا، فهمتي؟ نشدو ال portable بعدا ولا يطيح. المهم نحضروا في ال terrain ان شاء الله ديال بيتيس ولا ديال سيفيا. انا وخويا مراد، شنو مراد برصاوي بعدا ولا ريال؟ خويا برصاوي، مراد برصاوي. قلت انا يا برصاوي، يلا. ولكن الا كانوا les commentaires ديال الريال كثر راه نحضروا في ديال الريال. بحال البارسا بحال الريال، الله يرزقها الصحة والسلامة. ها هي البارسا راه شوية ناضين شي ناضين عليكم. المهم العشران peace، نكملوا ال vlog. يديروا ديك القفوله ولكن ولا منعوهم حيدوهم. شو العشرين على ديكور هنايا. هذه هي البوينتي تريانا. بوينتي تريانا، السياح صابرين مع الصباح، مدينة سياحية شو ما شاء الله. شوف الأندلس، عاصمة الأندلس. المدينة مع الصباح تبارك الله منورة قادة. يكون الشعب كيبقى مع الشعب الثانية غير قراو ولادكم بلا ما تفكروا في حنايا. انا ما ساكتش حيت ما عارف راسي مالي، واش راسي غير مشاي ولا كلشي بحالي. اش غندير؟ تيوجدوا النبيضات شو الاخرين كلشي معلق الرايات الصبليون، زعما راه ماشي مع كاتالونيا. كاع البانكوت كلشي معلق الرايات الصبليون، ماشي كلشي ولكن المهم معلقينهم. شوف يعني راه متيساندوش كاتالونيا. هنا غادي تبان الاخيرة توأم المراكشي بحال الكتبيه. شتي الجزيرة خير. هذه هي الطوري دي لورو. ما شاء الله شدني هنا على ديكور تيبان، يا سلام. حبيبتي عندي غير انتي بلا بيك نولي هاد المنطقة هادي تقطع ال réseau. هنا ما كاينش ال réseau. هنا ماشي كاينش ال réseau. ال réseau ولا مثلا تبغي تطول ما تسدش. كاين واحد la zone ديال البوليس مانعين داكشي ديال الموجات والإرادات، محبسين كلشي. السوس. هاد القنت فين كاين ال bateau اللي تيدورك ياك؟ عندك صافي سير ديت. ولينا ضاربين دويره شي المدينة. انا راسي دخلت الباطور الكبار. المهم عشران شوفوا ال décoration المراد عندك ديال ال touristes بحال مراكش. واه voilà ال car ديال دور السيركل. شوف المدينة voilà. هنا دوك الباطوات تنديرو نركبو شي مرة شي نهار. ملي كان تيراقبوا العيد ديالهم جات على الواد شاد ديال الرادارات. الرادار ديالهم هو هذاك ديال القديم كامل. داكشي كامل حنا مخلي داكشي كامل ديال المسلمين. المسلمين خلاو لهم وهما جاو استغلوا. كون بقينا حنايا هنايا كاع ما تلقى هادشي بقى داير بحال هكا. تلقى بزاف. ها انتم العسلانة الكوتشي بحال ال plan ديال مراكش. الكوتشي بحال راك وراك في مراكش. والواد المدينة جات فواحد الديكور زوين. بلاصة اسبانيا. تبارك الله الدنيا خضراء. الدري كان عارف خدام. بلاصة اسبانيا، المهم شوفوا هذه هي بلاصة اسبانيا. Parking عام، كلشي عام. اش parking هنا واخا تبغي؟ الدواء. تبغي السبوك ولا؟ شفت الدخان طالع وجير لهم شوية ولا؟ اش نمشيو هذيك هما الكاستانيات، بحال شنو، بحال داك البلوط. بحال البلوط، واه. بلاصة هادي. هنا لداخل تلقى parking. المهم السلام، بقاو معاك. Et voilà العشرين، شفتو مشينا اليوم للسوق، ما كتبش الله اننا كنا بغينا نشوفو الشطارة ودوك البلانات، نوريكم السوق كيف داير. شفتو قبيلة في la vidéo راه لقينا البوليس حبسوه. دابا مع قرب البوناني، دابا مع السلعة ديال ال contrebande وداكشي تتباع في السوق، صحاب المحلات ما تيبيعوش مزيان، الدولة ما تستافدش مع السوق بزاف، داكشي علاش حبسوا السوق في هاد راس العام. المهم تيقادوا امورهم دابا، عول تيفوت راس العام تاني ان شاء الله، عاد تاني غيحلوا السوق ويرجع السوق كيف ما كان. المهم ما كتبش الله السوق ومشينا ضربنا دويره في المدينة، راك شفتوا المدينة كي دايرة. ان شاء الله شوف كاع البلايص اللي شفتو في la vidéo في المدينة، غنمشيو لهم بلاصة بلاصة ان شاء الله، وغنبينوا داكشي مقرب، يكون داكشي زوين على حقو وطريقو، ونقادو ليه programme ديالو. شي واحد العشران عنده شي فكرة، عنده شي حاجة، يخلي commentaire لتحت ويقول لنا الفكرة ديالو ولا اشنو بغا، ونطبقوها ان شاء الله في les vidéos. ومن هنا لقدام نبيل فلوغ هو رجعنا تاني les vidéos، ديما انا معاكم ان شاء الله. نتمنى انني نكون عند حسن الظن ونوصل les messages اللي تنبغي نوصلهم كيف ما هما ان شاء الله. المهم like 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 الدراري، راه محتاج الدعم ديالكم، بارطاجيو. مده هذه غبرت عليكم في les vidéos وهذه، المهم يلاه بدينا دابا، محتاج الدعم ديالكم، محتاج اننا نتعاونوا ونرجعوا ان شاء الله les vidéos، les vues كثروا تاني، لان كل ما كثروا les vues كل ما الانسان تيتشجع وتيخدم اكثر على les vidéos. المهم العشران العز بكم، بارطاجيو. اللي جديد في القناة لاول مرة يشوفني، تنقول ليه نزل تحت برك على subscribe لا عجبوك، وعلاش لا دير تا dislike ماشي مشكل. المهم والتحدي اللي قلت لكم ديال ال terrain، ان شاء الله غنتفرجوا في ماتش تكون فيه الريال ولا البارسا، المهم اما مع بيتيس ولا سيفيا ان شاء الله نتفرجوا فيه. الرياليين يخليو les commentaires، نشوف القناة عندها 10000 مشترك، شكون اللي كثير فيها، الرياليين ولا البارساويين؟ هما راه كاملين بحال بحال، حنا راه كاملين خوت. المهم العز بكم العشران، وغنديرو vlog في ال terrain، وغنديرو فلوغات ان شاء الله في المدينة كاملة، وجاي الخير وجاي الجديد ان شاء الله. والعز بكم، شكرا بزاف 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 ل 10000 مشترك، حيت هاد الايامات واخا كنت غابر على les vlogs، ما بنتش في les vlogs بزاف هاد المدة الاخرى 4 شهور، ولكن ديما كانوا les abonnés تيتزادوا، كانوا les abonnés تيتزادوا. واخا نسالي ال vlog، سمحوا لي العشران، مشيت واحد الدري صغير كان ضرب الكره هنايا، المهم ماشي مشكل. المهم شكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم، تهلاو ليا في ريوسكم بزاف بزاف. وهنايا غنساليو la vidéo. العز peace، شكرا ل 10000 مشترك، 10000 abonnés. وقفت les vidéos، وقفت كلشي 4 شهور هادي، ولكن كيف قلت لكم بقاو تيتزادوا les abonnés والدعم و les messages بزاف. شكرا لكم بزاف. اي واحد بغى dédicace يخلي تا هو commentaire في الاخر ديال les vidéos، ديما غنخص واحد الفقرة غنبقى ندير dédicace للعشرين كاملين، وديما غنحاول انني نبقى ندير live هنايا في يوتيوب. اللي تيسولوني في فيسبوك خلاو لي des messages ما جاوبتهمش، كثروا les messages، تجمع ليا داكشي بزاف، تراكم عليا وما بقيتش نقدر نجاوب على les messages. غنولي نديرو live في يوتيوب ونهضروا مباشرة ونجاوبوا على الاسئلة ديال اي واحد، والله يقدرنا على فعل الخير. وشكرا لكم بزاف بزاف، العز، تهلاو في ريوسكم.